الانجازات اللي دارت الوداد في السنوات الاخيرة خلاو انه تبان عصبه الابطال سهله، ولكن راه ماشي سهله، صعيبه، خصك تعرف لها. ربحت الوداد، ردينا انه الجيش تقدر تمشي للدوري الانجليزي تفوز باللقب كاع ممكن، ولا تضمن منافسات افريقيه. هنا اش درتي؟ خليتي اللعابه ديال مانطا وينعس. ماندي catastrophique، لاعب jeune في الجيش، طالع من الجيش ويدير هذوك les erreurs ونربحوا من بعد، احسن ما نجيب محترف ويدير هذوك الاخطاء. يعني بالنسبة لي المباراة اللي كانت خصها تكون référence اليوم وتزكي بانك عندك فريق تنافسي وممكن يكون يلعب على البوديوم، وانا كت confirmer مباراة الوداد. تغييرات المدرب تناقش، كندخل راس حربه باش يسجل ايدابي، كيولي stoppeur مع بيراميدز اللي هو خابه. لاعب اليوم كان في المنظومة كلها بالنسبة للكرة وبلغه الكره، كان كيدور في الملعب. لان الشمته ديال العام اللي فات راه الشيء راه بغاش تصرف الجمهور ديال الجيش والجمهور المغربي، ها هو نفس الشيء يتكرر. او المدرب ما بغاش يستافد من هذه الاخطاء ديال الاقصاء الموسم الماضي، وانت لعبتي مع l'adversaire الموسم الماضي، خبطك اهلي وجيتي ما قدرتيش الرجوع، ترجع تعاود نفس الاخطاء.